بحيث أنا منشرح وفرحان ونشوف تونس مازال تطلع تو في أزمة شوية، بحيث نحب نبقيكم خير ونخلي مني تذكار تاع الكلمات هذه تاع واحد مؤمن بتونس وبنجاحها، ونعرف ان تونس بعدي انا باش تكون لها شأن، وتحيا تونس مستقلة ابدا.